الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، والصلاة والسلام على الذي أوتي خيرا كثيرا ومعجزات كثيرة. أما بعد، أيها الأفاضل، اسمي جاوید واسم والدي أكبر. أنا من سكان في قرية ببيجة بمديرية أجمير بولاية راجستان. أنا من أبناء جامعة حبيبية تعليم المدينة. هذه المدرسة واقعة في مديرية أجمير بولاية راجستان. أسسها نخبة من العلماء المتقين، فضيلة الشيخ حبيب الله الغتامني البالنبوري حفظه الله ورعاه، وفضيلة الشيخ مرشدي ومربي المفتي محمد هارون المظاهري حفظه الله ورعاه، والشيخ عبد الصمد البالنبوري الغتامني رحمه الله رحمة واسعة. أسست يوم الجمعة من الثاني من شهر شعبان المعظم سنة 33 و400 وألف من الهجرة، المصادف للثاني من شهر يونيو سنة 12 من الميلاد. يعلم ويدرس في هذه المدرسة 12 أستاذا من البارعين في الفنون والعلوم الشرعية. أي لهذه المدرسة خدام، يعني أشخاص خاصة وهم وهم مستعدون لهذه المدرسة للخدمة. أنا أضرب لكم أسماءهم: فضيلة الشيخ محمد عبد الرشيد الفتني غجرات، فضيلة الشيخ محمد إرشاد الفتني غجرات، فضيلة الشيخ أنيس الأجميري حفظهم الله ورعاه. في هذه المدرسة هذه المدرسة تكتنف 170 طلاب. تتكلف هذه المدرسة جميع حاجات من الطلاب، من ملبس ومأكل ومشرب، وتهيئ لهم الكتب مجانا. وبعد ذلك في هذه المدرسة مبنى عظيم طويل جميل ذو طابقين: الأول للمهجع ودار الإقامة نصفا ونصفا، والثاني للمسجد والمطعم نصفا ونصفا. هذه المدرسة تجري تحت فضيلة الشيخ مرشدي المفتي محمد هارون المظاهري. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يبقى هذه المدرسة إلى يوم القيامة، وأكتفي بهذه الكلمات.